مغامر دخل بيت مهجور وشاف شيء ارعبه. تنويه: هذا البيت مهجور من فترة كلش طويلة، ما حد ساكنة بسبب الاحداث اللي صارت بيه. ما طول عليكم، نشوف الفيديو ونرجع نكمل. هلا، كيف الحال؟ مية مية؟ ايش تسوي هنا؟ ايش تسوي هنا؟ انت ساكن هنا؟ انت ساكن هنا؟ انت ساكن هنا؟ ما في. No speak Arabic؟ عربي ما في. No speak English؟ ايش تسوي هنا؟ ايش تسوي هنا انت؟ شا هذا مكان مهجور، بيت مهجور، انت ايش تسوي هنا؟ What's your name؟ What's your name؟ ايش اسم انت؟ اسم. اسم. اسم، انت مين؟ انت مين؟ انت مين؟ انت اسم. What's your name؟ What's your name؟ ما في معلوم عربي. ايش في فوق؟ انت انسان ولا شيطان؟ انت انسان ولا شيطان؟ بسم الله الرحمن الرحيم. مثل ما لاحظتوا، الشخص الغريب اللي طلع للمغامر عينه ما ترمش بشكل مخيف، وكذلك ملامح وجهه، وهذا الشخص من الواضح مبين انه هو بنجلاديش. حاول هذا المغامر يحكي وياه، بس هذا الشخص الغريب ما فهم شنو دا يحكي المغامر. زين، شنو السبب اللي يخلي مثل هيج شخص يتواجد هنا؟ لو هذا حارس من الجن والعياذ بالله. هذا رأيي، اما بالنسبة لكم شنو تقولون؟